نحن هنا الآن في جدة المملكة العربية السعودية، في شارع الروضة ما بين شارع الأمير ماجد وشارع الملك فهد اللي هو 60. نلاحظ هنا في دخلة تيجي على يمينك بشوي وانت جاي من الأمير ماجد، شارع يزيد بن معاوية. ومين هذا يزيد بن معاوية؟ هذا قاتل الحسين، اللي قاتل الحسين بدم بارد. وأنا ما أعرف إيش تسوي لوحة زي هذه عندنا هنا في المملكة العربية السعودية. اللي حط الاسم هذا لا شك إن عياله الآن عند داعش يقتلون في أبناء المسلمين. يزيد بن معاوية هذا هو اللي رمى الكعبة بالمنجنيق، وهو اللي سبى في 1000 من نساء المدينة وحملنا منهن أبكار. يعني رجل علماء أهل السنة متفقين على ضلالته وعلى يعني ما أعرف. نحن يعني أنا في فترة سابقة لسه قريبة سمعنا بشارع كربلاء وبشارع المهدي، ونحن كسنة نؤمن بكربلاء ونؤمن بالمهدي، نؤمن أنه كربلاء حصل فيها مقتلة الحسين، المقتلة هذه العظيمة الذي أدمت الأمة الإسلامية، ونؤمن بالمهدي كسنة. نحن نؤمن بالمهدي صحيح، ليس عندنا معتقدات لدى الشيعة كثيرة مغلوطة وأشياء كثيرة عندهم مغلوطة، لكن هذا لا يعني أننا نحب يزيد. أنا ما أعرف يعني المسؤولين فينهم عن هذا الشيء، ولا داعش مخترقتنا لهذه الدرجة.